عدو فرنسا غرورها ونفسها. عدو فرنسا في هذه البطولة الغرور وفرنسا نفسها. السلام عليكم. عندي واحد ال message حبيت نلحقو وان شاء الله يتبارطاجا باش بالك يلحق les joueurs تاع المغرب. لحقتو وين يلزم تلحقو و déjà لحقتو ال passage هذا. انا ماذا بيا نتمنى الماتش اللي راه جاي راح تلعبوا مع l'équipe de France هكذا. انا حبيت ان شاء الله تنحو هذيك العقدة تاع راح نلعبوا مع l'équipe de France، فرنسا واعرين. Non، نتوما راح تلعبوا، هما عندهم رجليهم وانتم عندكم رجليكم. هما يحبوا بلادهم وانتم تحبوا بلادكم هكذا، وانتم راح تشرفوا كاع العرب. انا كجزائري، انا جزائري وعلى بالي كاين بزاف جزائريين، نهضروا في الاطار تاع ال foot، يتمناو المغرب تربح، وانا ماذا بيا نشوفكم تربحوا. لا باش تروحوا غير تلعبوا ما درنا والو. قال لك ليست المهمة سهلة، المنتخب الوطني المغربي قوي جدا وسوف نقاتل. بغيتوا القتال نتقاتلوا، مسالين قبلات احنا. Courage الدراري الشواقر والمداري والعدالي. اسمع لي هاد الشرقي دريس ولا الشرقي ولا الشرقاويه ولا سميت حبو، اسمع اش قال. قال لك حنا جايين الماتش ديال المغرب على اساس الحرب، ولكن ما تنساش السي الشرقي ولا الشرقاوي، اسمع نقول لك، حنا راه ما جايينش نطاكيو الحرب، حنا جايين نطاكيو ونعطبو حبكم. طق العذاب الالي. نتوما جايين الحرب، تا حنا جايين الحرب، تا حنا جايين المعركة. نتقدروا مع حبكم وغادي نطيحوا البطانين في ال terrain. التصريحات ديالكم راه ما تيخلعوا فينا تا لعبه. شي خايف وشي جاي الحرب، علاه حنا جايين نتشمشوا معاكم ولا ها؟ ياك ما يصحاب لكم حنا جايين فوتوا. ها يعطينا ماكرون باتساع، ماكرون يعطينا باتساع هو ديك العدوزه ما نشوفوهمش. ما تهضرش على اخويا، ما تهضرش على شي حاجة من غير الكره. اليوم شنو هو في يامات الله؟ لا ما خفت نكذب، اثنين. باقي الحال. علاش؟ الثلاث. اش عندك نهار ثلاث؟ خايف يدوزني الاربع. علاش؟ حيت عندي شي غرض الخميس. مالك مخلوع؟ مالك ما مرتاحش؟ جيت نبشرك بالخير، المغرب ان شاء الله هي اللي تفوز على فرنسا، كون على يقين. تنقولش كيقدر، ولكن تنقول لك غادا تفوز باذن الله عز وجل، لان نحن المسلمين معنا الله سبحانه وتعالى. المغرب ستفوز. جيت نبشرك نقول لك ابتسم وابشر وما تخلع ما والو، راه غادا تفوز المغرب. وصية الناس اللي كاينين في ال terrain، اكثروا من الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم، واكثروا من التكبير، وان شاء الله ستفوز المغرب باذن الله عز وجل. واقول للمغرب قبل الفوز هنيئا لكم بالفوز على فرنسا، هنيئا لكم، هنيئا لكم، وان شاء الله انتم اللي غادي نديو كأس العالم باذن الله الواحد الاحد. اكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم. Partagez هذا الفيديو مع الاصدقاء وبشر الاصدقاء ديالك. ايه ده؟ هي المغرب هتلاعب فرنسا في ربع النهائي يوم 9 يوليو. بالمناسبة انا اتولدت في فرنسا، في جنوب فرنسا، في مدينة مونبلييه، وعشت فيها شوية صغيرين، وعشان كده بحب فرنسا جدا وبشجع فرنسا في اغلب الحالات الا الحالة دي. ها انا جيت، شد هاد القامة الا كنتي راجل. هادي غير دغدغاتني. شنو هاد القوة؟ وقف شوية، مازال الماتش ما سالاش. والحكم هاد.